زي النهارده في 7 رمضان حصل إيه؟ تعالَ أقول لك. يوم 7 رمضان تم افتتاح الجامع الأزهر عام 361 هجرية، وأصبحت القاهرة حاضرة الدولة الفاطمية عام 362 هجرية، عزل الخديوي توفيق عام 1299 هجرية، ووفقًا لبعض المصادر فإنه في يوم 7 رمضان سنة 361 هجرية أقيمت الصلاة لأول مرة في الجامع الأزهر بالقاهرة بعد أن استغرق بناؤه عامين. دخول المعز لدين الله الفاطمي مصر. في 7 رمضان ينتمي الفاطميون إلى المذهب الإسماعيلي نسبة إلى إسماعيل ابن جعفر الصادق ابن محمد الباقر ابن علي زين العابدين ابن الحسين ابن علي بن أبي طالب، وسميت بالدولة الفاطمية نسبة إلى السيدة فاطمة الزهراء رضي الله عنها. وتحولت عاصمة الدولة الفاطمية إلى القاهرة بعد أن كانت المهدية عاصمة الدولة الفاطمية وفقا لما أعلنه الخليفة المعز، وذلك في مثل هذا اليوم من شهر رمضان عام 632 هجرية. تحرير 7000 أسير مسلم. في مثل هذا اليوم من شهر رمضان عام 960 هجرية استولى القائد العثماني البحري طرغت بيك على جزيرة كوركيا ومدينة كاتانيا في جزيرة صقلية، وبعد أن أباد حاميتها ليحرر 7000 أسير مسلم. وفاة ابن نجاية. في 7 من شهر رمضان عام 599 هجرية توفى زين الدين ابن نجا ودفن بتربة سرية في قرافة مصر بجوار عز الدين ابن خاله، وهو زين الدين علي بن إبراهيم ابن نجا ابن غنائم الدمشقي، ولد في دمشق عام 508 هجرية. تولي شاه سلطة إيران. في يوم 7 من شهر رمضان عام 596 هجرية تولى علاء الدين محمد خوارزم شاه سلطته على كل إيران بعد أن استعان بمجموعات من المقاتلين الأتراك والمغول والإيرانيين. بس كده، ده برنامج حدث تاريخي حصل في رمضان. سلام.